السلام عليك يا حجة الله. السلام عليك يا أبا شهداء. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك يا شفيع المذنبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الفضل عباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوسيين. چل